السلام عليكم. اليوم غادي نخدمو مجموعه ديال ليسون باش نميتريزيوهم مزيان. آه جمعت لكم كاع ليسون اللي كاينين في الكونكور وغادي نخدموهم كاملين. المهم هادو هما ليسون الاعتياديين اللي ولا بدا تحفظوهم باش تخدموا بهم التمارين. ان لا سوم من كا est égal à 1 تال n ديال k est égal à n عامل ل n plus 1 sur 2. وعندنا لا سوم من k est égal à 1 تال n ديال k à la puissance carrée est égal à n عامل ل n plus 1 عامل ل 2n plus 1 sur 6. وعندنا من k est égal à 1 حتى ل n ديال k au cube est égal à n carré عامل ل n plus 1 au carré sur 4. المهم هادو خصكم تكونوا حافظينهم مزيان. المهم غنبداو بهاد لاسون. هي الكيستيون 12 في الكونكور ديال 2015 2016 ديال لانسا. عندنا لا سوم ديال اي entre 1 et 10 و لا سوم ديال جي entre 1 et 10 ديال اي plus جي على puissance carrée. اش غادي نديرو؟ هي لا سوم ديال اي entre 1 et 10 la somme ديال I ديال J entre 1 et 10 و تنشروها هاجي متطابقة عامة، يعني هي I carré plus 2IG plus G carré. هي لا somme ديال I ما بين 1 و 10. هذه اشنا هي لا سوم ديال جي اونتر 1 و 10 هي لا سوم ديال لا سوم ديال جي ايت ايغال 1 حتى ل 10. هي لا سوم ديال قلت من جي ايت ايغال 1 حتى ل 10 ديال اي كاري بلس لا سوم ديال من جي إتيغال 1 حتى ل 10 ديال 2 إي جي بلس لا سوم من جي إتيغال 1 حتى ل 10 ديال جي أو كاري. لا سوم ديال إي ما بين 1 و 10. لا سوم ديال اي او كاري عندنا حنايا هاد اي راه غير كونستانت، حيت هاد لا سوم ال ديبون دو جي، كتعتمد غير على جي بوحدها ماشي على اي. هادي كتعتبر كونستانت. وهاد لا سوم اش كتساوي لينا 10 اي كاري بلس قلنا هادي راها كونستانت، هاد اي راها كونستانت وجوج كونستانت كنخرجوهم خارج لا سوم تتولي عندنا 2 اي لا سوم من جي إتيغال 1 حتى ل 10 ديال جي بلس لا سوم من جي إتيغال 1 حتى ل 10 ديال جي كاري. لا سوم ديال إي ما بين 1 و 10 ديال 10 إي أو كاري بلس عندنا ديجا قاعدة بلي لا سوم ديال من كا إتيغال 1 حتى ل ان تتساوي ان في ان بلس 1 سور 2. ان حنايا اشنا هي الكا ديالنا هي جي واشنا هي ان هي 10. يعني غنطبقوا القاعده هي 2 اي 10 في 11 ان زائد 1 لان ان هي 10 زائد 1 هي 11 سور 2 بلس هنايا لا سوم ديال من جي إتيغال 1 حتى ل 10 ديال جي كاري. عندنا قاعده اللي هي n عامل ل n بلس 1 عامل ل 2 بلس 1 سور 6 تنطبقوها هنايا اللي هي 10 في 11 في 21 على 6.
كنشدو هاد لاصوم تاعي وكنعاودو ندخلوها على هنايا كتعطينا هاد 10 راها كونستانت كنخرجوها وكتبقى لينا هنايا اي كاري وهنايا عندنا اي ما بين 10 و1 وهنايا عندنا هنايا عندنا هادشي 10 في 11 هي 110 هاد جوج كتختزل مع جوج هي 110 لا صوم ديال اي اونتر 1 و 10 ديال اي زائد لا صوم ديال اي ما بين 1 و 10 ديال 385. قلنا هاد الكتابه ديال لا صوم ما بين اي من 1 حتى ل 10 نقدروا نكتبوها بحال هكا نديرو لا صوم ديال اي من اي ايتيغال 1 حتى ل 10 نفس الحاجه. هنا غنطبقوا نفس القاعده ديال اي او كاري هي غنطبقوا هاد القاعده وتجي في اي غنطبقوا هادي ديال لا صوم من ك ايتيغال 1 حتى ل ان ديال ك صافي. هنايا غادي يولي عندنا 10 مضروبه في 10 حيت عندنا ان في ان بلس 1 في ان في ان في ان بلس 1 في 2 ان بلس 1 في 11 في 11 في 21 على 6 زائد 110. هنايا عندنا القاعده هي اشنو هي ان في ان بلس 1 سور 2 اللي هي في 10 في 11 سور 2 زائد هذه كونستانت يعني هذه غادي المهم غادي تكون عندنا 385 لا صوم ديال اي اونتر 1 و 10 ديال 1 اللي هي 10 غتكون عندنا هنايا 385 في 10 اللي كتساوي لينا من بعد ما كتحسبوا كتلقاو 13750 كتلقاو 13750. المهم شتي اللي هاد لاصوم كامله خدمنا غير بهادو يعني هادو خصهم يكونوا محفوظين مزيان.